وعليكم السلام، ارواح ولدي، شاك دير؟ نبيعو. شاك تبيع؟ مطلوع. وشحال تبيعها للوحدة من؟ 9000. 5000. شحال عندك من وحده؟ جوج. عندك جوج. ولو كان نعطيك 10000 درهم تروح تشاور للدار؟ انا نعطيك 20000. وانا مع خويا. وخوك شحال عنده من وحده؟ ها؟ خوك شحال عنده من وحده؟ شحال عنده من مطلوع؟ كملناها. كملتوها كاع؟ بصح كي نعطيكم دوك نشريهم عليكم كاع وتروحوا للدار، على خاطر راه الليل ولدي. ça y est، normalement انت تكون في الدار. يعطيهم لك، شوف بهم. هيا هاك هذه تاع كاع المطلوعات. اروح ولدي، صح تروحوا للدار. إيه. انت ولدك، انت وخوك تروحوا للدار، تقعدوش هنايا. روح ولدي قرا واجتهد. هذيك لمن تعطيها؟ هذه لمن تعطيها؟ ماما. لمامك. هيا الله يبارك فيك والله ينجحك ولدي.